سلام البنات، سلام حبوباتي، سلام خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير بصحتكم ومهنيات يا ربي. اليوم معي انا انسة الدين باذن الله. راني حندير لكم هذه الوصفه الفعاله في علاج السعال تاع السعله، يعني دواء تاع السعله ضربه وحده كما نقولوا، وهايله عن تجربه. يعني كان سبق لي وديت لكم وصفه تاع الثوم وكامل، كاين اللي يعني قالوا لي على الريحه تاع الثوم، ويعني ما ساعدتهمش بزاف الوصفه هذيك. تاني راهي مليحه هذيك الوصفه، نخلي لكم الرابط تاعها اسفل الفيديو. هاد الخطره بعيدا عن الثوم، بعيدا عن البصل، بعيدا راني جبت لكم بهاد زوج مكونات نورمالمون متواجدين في كل بيت، هاوليك بالقرنفل والقارص. قبل ما نبداو في الفيديو نوري لكم طريقه التحضير، حبيت نقول لكم ما تنساوش خواتاتي تدعموني بجمله فيديو، اشتراك في القناه الى اول مره شفتوا القناه ديالي هكذا باش وضغطوا على الجرس هكذا باش يوصلكم كامل الجديد ديالي. اذا البنات واش نديروا باش نبداو هذه الوصفه هذه؟ حبيت نحيي يعني تحيه خاصه جدا لعمتي، هي اللي ورات لي هذه الوصفه ولقيتها صح بزاف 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 ناجحه. اذا البنات نجيب هكا موس سكين، ثقوب عشوائيه في الحامض ديالي. قلت لكم هاد الوصفه ضربه وحده، برك نتوما عاونوني اشتركوا في القناه وديروا لي جيم لا فيديو. فوالا هكذا ندير هاد الثقوب ومن بعد نرفد القرنفل تاعي، قرنفل هاوليك ها هو نوريه لكم عن قرب. كاين بزاف بنات بالك ما يفهموش اللغه تاعنا، هاوليك. اذا نرفد القرنفل ونبيكيه داخل الليمون ديالي. اذا هكذا هكذا. ومن بعد واش ندير؟ نحكم كسرونه هايليك، ندير حبه تاع الليمون ديالي وندير لها الماء هكذا باش ما يلحق هكا نصها برك. ومن بعد البنات تحكموا السكر هكذا وديروا لها السكر، يعني كي شغلك راح تخدموا سيرو طبيعي في المنزل. هاوليك درت لها 3 مغارف سكر، دونك نتوما هنايا الماء والسكر على حسب الليمونه ديالكم. تما انا هنا عندي ليمونه شويه صغيره، القارص حبه تاع القارص تاعي شويه صغيره. اذا هكذا تشعلي لها النار، تخليها تغلي تطلق ومن بعد تطفي عليها. اذا هاوليك البنات انا زدت الحبه الثانيه انايا. دوكا نخليهم يغلو، نعاود نوري لكم كيفاش يعني لازم تشربوه. اذا البنات هنا كي نحق لهاد المرحله من الغليان خلاص تطفي عليه هكذا، هاوليك خلاص راه واجد السيرو تاعنا. يعني تخلوه يغلي، تخليه حتى يدير الرغوه، حتى يعقد لك يولي لك هكا صفر. اذا يولي لكم هاوليك شوف، هاوليك القوام ديالو، هاوليك شوفوه يعني راه واضح صفر. هنا تطفيو عليه وتنحيو هاد القارص وتحتفظوا غير بالسيرو. اذا البنات هاوليك السيرو تاعي، هاوليك هنا مازالو دافي او شاد روحو. كي تكملوا بك اعصروا هذوك الحبيبات تاع القرص، زيدوا عبزوهم بالفرشيطه وصفيوه هاوليك على واش تحصلوا. انا الكميه هذيك دارت لي هاد النصف تاع العلبه هذه. اذا كيفاش تشربوه كل ما تصح لك الفرصه اشربيه، يومين تلقاي روحك بيان. كل ما تصح لك الفرصه حبي يقول كي تنوضي صباح ولا ميم اجان الا كانت عندك ليستوما برك ايفيتي، يعني كولي شويه ومن بعد شربيه. اجا ولا في الليل ولا على 12 على 2 تاع العشيه اشربي، المهم تشربيه تقعدي يومين تشربي فيه حتى تكمليه باذن الله. يكون تكون خلاص راحت لك السعله تاعك. هذه هي البنات. ان شاء الله تكونوا تجربوا هذه الوصفه وتستفادوا منها، سورتو عبالكم دوكا البرد كامل وقت يعني كيما نقولوا وقت السعله، وقت لا غريب.
ما قاد لي نقول لكم الا عجبتكم هذا الفيديو ديروا لي جيم، ديروا بارطاج، اشتركوا في القناه الى اول مره تشوفوا القناه ديالي. والسلام عليكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله. سلام.